أطلق على غرير العسل لقب أشجع حيوان في العالم، لأنه يهاجم حيوانات أكبر منه بكثير مثل الأسود والتماسيح. كما أن غرير العسل في الولايات المتحدة وأوروبا ليس حيوانا سهلا كما يشاع عنها. هل سبق لك أن رأيت غرير العسل يقاتل كبرياء أسد؟ ماذا تفترض أن كوغار سيفعل بغرير أمريكي؟ إذا كنت تريد أن تعرف فما عليك سوى الاستمرار في المشاهدة بينما نقوم بالعد التنازلي لهجوم شجاع وتفاعلات تم التقاطها على الكاميرا. غريرات العسل مغذيات انتهازية تزيد من نظامهم الغذائي عن طريق أكل الطيور الصغيرة والبيض والزواحف والبرمائيات والحشرات الضخمة. الغرير الأمريكي حيوان منعزل يميل إلى النشاط أثناء الغسق والفجر والشفق. إنها لا تدخل في حالة سبات كامل، لكنها تدخل في حالة سبات خلال أشهر الشتاء، مما يقلل من التمثيل الغذائي والنشاط الفيزيولوجي للحفاظ على الطاقة. هذا الغرير يحاول مهاجمة كلب. هل هي لعبة أم أن غرير العسل غاضب؟ لا أعتقد أن الأمر كله ممتع أو لعب. أعتقد أن الغرير يدافع عن أرضه. تم تربية غرير العسل لمطاردة الأسود في أفريقيا، وهي معروفة بشجاعتها وقوتها. ولأنهم لم يكونوا قادرين على قتل الأسود، فقد استخدموا فقط لملاحقتهم وإبعادهم، حتى وصل الصياد وأطلق النار على هذا الأسد. في مواجهة الحيوانات الأكبر والأقوى لا يضاهي الغرير في شجاعتهم وعدوانيتهم وخوفهم. سوف يقاومون وفي الغالب سينتصرون. هذا الكلب يحيط بهذا الغرير في الفناء. يقف الغرير بحزم في انتظار الكلب للتراجع، لكن عندما يذهب الكلب إلى رقبة الغرير يقاوم الغرير ويستمر القتال. غرير العسل مقابل الأفعى. يرتفع غرير العسل عاليا في شجرة بحثا عن ثعبان يراه. ينزلق الثعبان من أجل حياته، يسقط على الشجرة بينما يتسلق غرير العسل الشجرة، ثم يقفز غرير العسل إلى أسفل ويلاحق الأفعى. تبدأ المعركة، لكن غرير العسل لا يترك للثعبان مجالا ويطغى عليه في ثوان، يستهلكه على الفور. على جانب الطريق قتل هذا الغرير للتو أفعى جرسية وهو يلتهمها الآن. يأخذ الثعبان الميت وينقله بعيدا عن الطريق عندما يشعر بالتهديد. ثعبان شجاع وغرير عسل جائع يتورطان في معركة مميتة من أجل البقاء. كلا المخلوقين على علم بنقطة ضعف بعضهما البعض. الرأس هي نقطة ضعف الأفعى. يعرف الغرير الشجاع ذلك جيدا. لا يضيع الغرير أي وقت في تحويل الأفعى إلى وجبة. انظر إلى مدى اختلاف غرير العسل هذا والثعبان المنتفخ. يقوم الغرير بتوجيه هجوم سريع إلى الأفعى ويدمرها في غضون ثوان. يصبح السم ساري المفعول على الغرير بعد أن تعرض للعض أثناء النضال، وينام الغرير لبضع ساعات قبل الشروع في التهام الثعبان. غرير العسل مقابل الضبع. لأنه الحيوان الأكثر جنونا، فهو قادر على مواجهة الضباع الشرسة. الحيوانات المفترسة في الأدغال لا تعرف الخوف. يفكر الضبع مرتين في مواجهة غرير العسل ويهزم في النهاية. هذا الضبع يتبع غرير العسل لكن لا يحاول قتله، فهو يعرف أنه لن يكون الأمر سهلا، لذا فهو يلاحقه بعد ذلك. فالضباع حيوانات مزعجة إلى أقصى حد. غرير العسل يركض ويستدير بين الحين والآخر للسماح للضبع بمعرفة أنه موجود وعلى أتم الاستعداد للمواجهة. إنهم ينظرون إلى بعضهم البعض، يتحركون إلى الأمام والخلف كما لو كانوا يتعلمون خطوة جديدة للرقص. الغرير يتحرك بعيدا وتباشر أعمالها، لكن الضبع ظل يلاحقه حتى أن الغرير يطارد الضبع بعيدا.